بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن شاء الله النهاردة عايزين نتكلم عن اللوحة اللي قدامنا دي. طبعا مكتوب هنا 120 وعلامة مربع. معنى ايه المربع ده؟ يعني القاعدة هنا 120 والقاعدة دي الأخرى 120. بعد كده كاتب لك الأركان 30 نق، يعني نصف القطر للأركان، يعني كل ركن من دول، من الأربعة دول، نصف القطر بتاعهم 30 ملي. طبعا أول ما بشوف رسمة زي كده لازم تقرأ كل جزئية موجودة فين في الرأس وفي الإيه وفي الجنبي عشان ما تيجي تستنتج الأفق. طبعا أول حاجة اتكلمنا عليها القاعدة. بعد كده الأسطوانة دي متكرر شكلها هنا، واحنا عارفين قبل كده ان الشكل اللي بيتكرر في الرأسي وفي الجنبي ويبقى مكتوب عليه فاي او قطر بيبقى اسطوانات. ده كده شكله بالظبط اتكرر هنا، يبقى في الافق يبقى دواير. طبعا عندنا كام دايرة؟ ادي دايرة صغيرة، دايرة كبيرة. طبعا الدايرة دي مستخبية تحت القطعة دي، مش هنشوفها، تبقى نقط. انت بتبص من فوق كده افقي، بتبص كده من فوق افقي. انت هنا مش عارف ان دي لوحدها، بس عرفت من هنا. يبقى انت معرفتش ان دي لوحدها، بصيت من فوق شفتها، بس عرفت من هنا في فراغ اهو فوقيها ومفيش حاجه مخبيه عليه. ده ازاي تفكر ان انت تستنتج المسقط الافقي. طيب ايه المطلوب هنا؟ ممكن هنا اعمل لك هنا سهم، وهنا بالمنشار كده سهم كده، يعني انت هتقطع في النقط دي، تقطع بالمنشار هنا، هتجيب مسقط افق القطاع عند الف الف، من غير ما يكتب لك مسقط افق القطاع عند الف الف، انت تقراها كده. طيب هنا كده مسقط جنبي قطاع، لانه بيشاور على الجنبي، بيشاور على الجنب الناحية دي، يبقى مسقط جنبي قطاع عند ب ب. يبقى انت هتقطع في كل النقط دي، وتاخد بالك المنشار بيمشي منين، بحيث النقطة اللي يمشي فيها المنشار تروح تلاقيها مختفية ظاهرة، لقيتها ظاهرة سيبها زي ما هي. ما بين الظاهر والظاهر بتبقى لحمية بتهشر. طيب ده بالنسبة. طيب هنا الجزئية دي اللي هي عبارة عن اسطوانة صغيرة واسطوانة كبيرة، موجودة فين؟ بتمشي بالمثلث أفقي، يعني تمشي بالمثلث أفقي بحيث تعرف كل جزء موجود فين. يعني شايف انت الاسطوانة الكبيرة اهي، موجود منها هنا، موجود منها هنا اهي. الاسطوانة الكبيرة هنا ما تمشي أفقي، ادي اهي وادي اهي. الاسطوانة الصغيرة اهي من جوه الجسم، واخدة من أول الجسم لحد آخره. طيب الشكل اللي جاي بمهسات دون بتجيبه منين؟ ادي أوله اللي هو العصب ده، وادي آخره. يبقى العصب ده لافف حوالين الاسطوانة دي، رابط مع الجسم ده. طب الجسم ده كده فين؟ في الجنبي اللي هو من اول هنا لحد هنا. جبت اوله اهو وجبت اخره. الجسم ده زي ما انت شايف كده جواه كيرف كده. طبعا الجسم ده لما تيجي تبص كده من فوق افقي، بعد ما تيجي تقطع ادي نقطة 2 3 4، طبعا ده محور، ده فراغ، ده محور. انما النقط الاصلية ادي 1 ملوش تاني 3 4. يبقى النقط الاربع نقط دول لما تيجي تقطع في الجسم ده تجيبه في الافق. وبرضه ده 1 2 3 4 اللي هو الاربع نقط دول لما تجيبهم في الافق. والعصب ده اتقطع بالعرض، طالما اتقطع بالعرض يبقى هيتهشر، لان المنشار لو مشي في محور العصب ما بيتهشرش. طيب انت لما بتيجي تستنتج الافقي اول حاجه بتعملها ايه؟ بتاخد اكبر طول وتنزل بيه وتلف اكبر عرض. دي اول حاجه بنعملها. طبعا لفينا اهو، نزلنا باكبر طول ولفينا باكبر عرض. طبعا انا برسم بالابعاد الموجوده قدامي في الرسمه، يعني ده كده نزلت بيه وده لفيته ايه بالعرض. بعد كده بتنزل بالمحاور. يبقى بعد ما بتاخد اكبر طول وبتلف اكبر عرض بتنزل بالمحاور. بعد ما بتنزل بالمحاور لفيت اهو المحور ده، لفيته وجبت المحور ده نزلت بيه.
طبعا عشان اظهرهم ده المحور الافقي وده المحور الرأسي. زي ما انتوا عارفين المحور بتبقى شرطة ونقطة. بدل ما ترسم جزء وبعد كده تمسحه، امشي مع المنشار اللي انت قطعت بيه نقطة نقطة. بمعنى ايه؟ يعني الجزئية دي موجودة هنا، هتنزل بيها على 45 وتمشي الاربع نقط دول وتخليهم ظاهرين لان المنشار مشي فيهم. طيب مشينا مع الاربع نقط دول، نقطة اهي جت الخط ده وده وده وده، ده محور التماثل بتاعهم العمودي. والخط ده والخط ده جبنا النقطتين دول بتاعتهم، يبقى مداهم من اول هنا لحد هنا، ده عرضهم. هنلفهم افقي، نمشي بالنقطة دي كده افقي وننزل بدول ايه رأسي، بحيث يبقى احنا الجزئية دي موجودة في الحتة دي. يبقى اول حاجة استنتجناها، جبنا العرض من هنا من الجنبي اهو، ادي العرض ومشينا بيه افقي، وجبنا الطول ده من الرأسي ونقطة 2 3 4، ادي النقطة عملت الخط ده والتانية والتالتة والرابعة. يبقى الجسم ده اللي اتهشر ده، يبقى الجزئية دي كده اللي مشي فيها المنشار، يبقى الجزئية دي كده هتتهشر على زاوية 45، ودي كذلك هتتهشر على زاوية 45. نظهرها. دي الجزئية الأولانية اللي مشي فيها المنشار. بعد كده في عصب ماسك اهو، العصب ده ماسك مين؟ الجزئية دي مع الاسطوانة دي. يبقى احنا نمشي مع العصب، هو المنشار قطع بالعرض، يبقى العصب اهو العرض 16 ده هننزل بيه على ايه 45، واوله واخره، يعني هو ماسك من اول هنا كده، من اول الجسم ده كده، من النقطة اللي احنا اسقطناها، يعني من الخط ده احنا اسقطنا العصب ده، جات النقطتين دول على الزاوية 45، مشينا افقي من النقطة دي ومشينا افقي من النقطة دي عشان نبين ان العصب ماشي في اللحمية دي كده. طيب طول العصب منين؟ من اول النقطة الرابعة اللي احنا جبناها دي اهو، ماشي لحد النقطة دي. هنجيبها ازاي؟ هنمشي كده افقي لحد ما نجيب النقطة دي وننزل ان العصب عند الايه، ده محور تماثل نهاية العصب هنا. طيب حوالين العصب في ايه؟ في اسطوانة كبيرة الناحية دي، دايما الشمال بيتلف فوق، يعني هيتلف فوق هنا كده، يعني الجزء الاسطوانة دي هيتلف فوق، والجزئية الصغيرة دي هتتلف تحت. هنجيبها ازاي برضو؟ هناخد الارتفاع اهو ده لازم يبقى قائم، ونجيب الاسطوانة الكبيرة اهي اللي هتلف فوق اهي، ادي الاسطوانة الكبيرة اهي، ده اولها من اول لحد هنا اهو، وده اخرها، ادي الاسطوانة الكبيرة. طيب الجزء اللي هو الزيادة الصغيرة هتلف تحت، دايما الكبير دايما اللي على الشمال فوق في الجنبي بيتلف فوق، واللي على اليمين بيتلف تحت. هنجيبها ازاي؟ هننزل بيها كده. طيب هي بارزة بكام؟ هي دي كاتب لك عليها دي كده 6 مللي ودي 6 مللي، واللي في النص دي كام؟ 16. يبقى هنطلع 6 مللي من هنا كده. طبعا انا برسم بالابعاد اللي موجودة في اللوحة اللي قدامي، اهم حاجة الخطوات تمشي صح. طيب في اسطوانة داخلية واخدة طول من اول الاسطوانة لحد اخرها، عشان انت الاسطوانة دي من اول هنا اهو لحد الاخر، من اول هنا لحد الايه، لحد الاخر. فين هي موجودة؟ هنا الاسطوانة دي. هنزل بيها عرضها بالشكل ده كده اهو، خلي ده افقي من احد المثلثين افقي والتاني رأسي.
وانزل بايه؟ بالاسطوانة الكبيرة. ادي الاسطوانة الكبيرة واخدة من اول الجسم لحد اخره، من اول الاسطوانة لحد اخرها. ادي الاسطوانة الصغيرة اهي، واخدة من اول الاسطوانة لحد ايه؟ لحد اخرها. طيب التهشير بقى هيمشي ازاي؟ مفيش خطوط في التهشير يا استاذ، يبقى اشيل الخط ده كده ما بين الجزئية ده اهي وبين العصب، واكمل التهشير عليها بالشكل ده كده اهو. وبرضو اكمل التهشير كده. طيب النقطة دي بتاعت دي تكملة العصب مشي فيها منشار؟ جاوب انتوا. لا طبعا ما مشيش فيها منشار، يبقى لما ابص من فوق ايه؟ هشوفها. يبقى اجيب النقطة الأخيرة دي، يبقى ده محور تماثل تكملة العصب اللي هو مشيش فيه المنشار. موجود؟ موجود. مشي فيه المنشار؟ لا ما مشيش فيه المنشار. يبقى المنشار مشي لحد النقطة دي بس. طيب الاسطوانة الصغيرة دي والاسطوانة الكبيرة دي، انت بصيت عليك من فوق هنا، جبت المحور لفيته، موجودة هنا في النص، نزلت شفت اهي الاسطوانة الصغيرة اهي اللي هي دي، والاسطوانة الكبيرة دي. طب اللي تحت دي هتبان نقط، ما يهمنيش، انا بيهمني في القطاع الجزء اللي مشي فيه المنشار. يعني ممكن ارسمها دايرة نقط، بس لو هتعدي مع التهشير ومش ليها لازم نرسمها. طيب كاتب لك هنا 3 ثقوب. 3 ثقوب دول لما تيجي تبص في الجنب الناحية دي كده، ده ورا ده هشوفه مع المحور ادي واحد، شوفهم الاتنين واحد. وده هيجي الناحية دي ناحية اليمين، اللي تحت بتلف ناحية اليمين. طبعا هتبص من فوق اشوفه ادي واحد اتنين تلاتة. لو حبيت تبص كده في الرأسي، ده جه في النص اهو، وده جه في اليمين، وده جه في الايه؟ في الشمال. ده كده مسقط افقي قطاع عند ألف ألف. يبقى تكتب هنا مسقط افقي قطاع عند ألف ألف. طبعا هو كاتب لك الارقام 30 مللي، يعني انت هتمشي كده تبعد هنا 30 مللي وتعمل خط او تعمل محور تماثل، وتبعد عندها 30 مللي وتعمل محور تماثل، وتركز هنا ب 30 مللي وتعمل الايه؟ القوس ده. نفس الكلام هتكرره على الاربع تركان، لان هو قايل لك الاركان 30 مللي. طيب لما تيجي تقطع هنا ب هتمشي برضو مع المنشار نقطة نقطة، يعني ما يهمكش اللي ورا ده اللي انت ما شفتوش، اهم حاجة اللي مشي فيه المنشار. اهم حاجة اللي مشي فيه المنشار. يعني المنشار مشي في النقطة دي، هتروح تعمل تمثيلها خط، اللي هو الخط ده. النقطة دي مش فيها منشار، اللي هو دي ودي ظاهرة، اللي هي ده اهي. النقطة دي مش فيها المنشار، هتظهرها، تظهرها كده وتبين التهشير بالشكل ده كده. طبعا مفيش خطوط تحت التهشير، هتمسح الخط ده من اول هنا لحد هنا، من اول هنا لحد هنا. هتمشي برضو مع المنشار نقطة. الحتة دي طبعا دي فراغ مشي في النقطة دي، هتظهرها وتمشي مع المنشار. هنا بقى المنشار مشي في محور العصب. طالما المنشار مشي في محور العصب ما بيتهشرش. ادي العصب اهو. عايز تجيب العصب ده منين؟ العصب مشي في محور العصب ده، يعني العصب ده مش هيتهشر. انما العصب الكبير ده مشي في ايه؟ فيه بالعرض، يبقى العصب الكبير ده هو اللي هيتهشر، اللي هو العصب الكبير ده. يبقى ده عصب كبير كده ايه؟ هيتهشر. المنشار فضل نازل لحد ما قطع في الدايرة ده اهي، يبقى دي هتظهر وتهشر حواليه. طب هو نازل كده، دي موجودة ورا، فانت هتشيل دي. انت بتبص في الاتجاه ده، انت مشيت بالمنشار كده به اللي ورا المنشار مالكش دعوة بيه، يبقى دي مالكش دعوة بيها. دي موجودة ورا نقط بس هتأثر على التهشير. ايه اللي يخليها تأثر على التهشير؟ لأن دي لحمية مشي فيها المنشار، يبقى هتتهشر بالشكل ده كده. طب هو المنشار مشي في الثقب ده وفي الثقب ده، يبقى هظهرهم ويبدأ التهشير يمشي بالشكل ده كده. طبعا مفيش خطوط تحت التهشير، من اول هنا لحد هنا هتمسحه، ومن اول هنا لحد هتمسحه. تظهر ده برضو منشار ماشي لحد الاخر، برضو هتهشر الجزئية دي كده بالشكل ده كده.
طبعا مسار مشي في المحور يبقى مش هيتهشر، يبقى لا ده هيتهشر ولا ده هيتهشر، دول مش هيتهشروا، لا ده هيتهشر ولا ده، لانه ماسك ايه المحور ده كده. انما مشي في ده بالعرض، اللي هو العصب الكبير ده مشي فيه بالايه بالعرض. طبعا ده شغل كروكي، ازاي نقرا الرسمه، ان احنا نمشي افقي نشوف كل جزئيه في الرأس موجوده فين في الجنبي، بحيث لما نيجي نسقطها نسقط كل جزئيه لوحدها، نسقطها نجيب عرضها من الرأسي او نجيب طولها من الرأسي ونلف عرضها من الايه من الافقي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.